ولا بسي بلال شحالك اليوم سي بلال مريقل ما مريقش جاعان انت اليوم ها. هاي سيدي اليوم باش نحضروا تشيز كيك يعني بنينة ضربة على ضربة. هاي يا سيدي عندنا العجينة أول طبقة تتكون من بسكوي مرحي قرابة 200 جرام. عندنا زبدة مذابة ذوبة 150 جرام. بعد نطلقوا ديزيام الطبقة الثانية اللي متكونة من الكريمة فريش، سكر فاني، قشور ليم قارص، السكر يجي 70 بريسك 70 جرام محور واللي 40 جرام سكر عادي، 200 جرام ريغوتا، وعندنا كعبتين عظم. باش ننتقلوا تو للعجينة. العجينة شي ما فيها سهلة. هاي يا سيدي تحفر حفرة كيما هكا، تبدأ تصب بشوية بشوية الزيت، تبدأ تدور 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 حتى تتلم، تبدأ تدور بالسياسة تبدأ تتلون بالسياسة. خطوة في الباقي باش تتلم. نجمو نزيدوها الجاجلان باش تكون شوية فرويساك مرحي بالباقي فواكه جافة، تعطي نكهة خير. احنا جالسين نخلطو فيها حتى تتماسك بالباقي. بدات تتماسك بالسياسة. مريقل مالا سي بلال؟ الحمد لله. منظرك شيء جعان شيء تحلل. نفسها. ناخذ طبق نبداو نصفو. طبق ما يقارب 30 سنتيمتر الديامتر بتاعه. نوصلوا عليها بالباقي باش تماسك، وبعد ندخلوها للفريجدير تقعد 4 ساعات تبرد، تشد بالباقي. تنجح سي بلال؟ تنجح والله عاد ربالك قوة شيفان وبرر. نضغطوا عليها بالباقي باش تتماسك تتلصق مريقلة. ندخلوها تو الفريجدير تبرد. نوصل تسميحة تصورش على الفريجدير. نرميها واحدة شوية متنساوهاش. سكر تو باش ننطلقوا المرحلة الثانية وهي اللي فوق طبقة البسكوي. ناخذ الكريمة فريش كله باش تخلط مع بعضه تو. بسم الله يستر. هذه الكريمة فريش. كبسنا. ناخذ عظمتين، هذه واحدة، هذه اثنين،
السكر. هذا السكر فاني. فيات. صحيح هيك وضحنا. هذا السكر فاني. هذا القارص، قشور القارص يعطي نكهة سميحة. وهذه الريكوتا. نسميه بسم الله. سكروا. بسم الله. ضربة ضربتين نفقدوها. نراو نزيدوها شوية. نزيدوها ثبت ونزيدوها شوية. نسيبو نثبتو نراو فيها. وعسل الدنيا. باش نجيب دوك العجينة. صارت ربع ساعة. صارت. هذه العجينة. بنينة يا سبيل الله. مشتاقين على كما نشحتش على غير. بالإعادة إيه؟ نحشيوها تو في الفور. الفور سخون من الأول. بسم الله. نار ضعيفة، مش ضعيفة ياسر. باهية. وتقعد حكاية 40 دقيقة 35 دقيقة. كلها كفاية الدراسة.